في خيمتي نبيجي فنان يابل معانا، حلها فني في عقلك تما تلقانا. في خيمتي نبيجيك فنان يهبل معانا، حلها بسنيك في عقلك ديما تلقانا. ضحكة وشيشة كل حلقة تشعل النار، لا تزيد الشيشة قاعدة حلوة من كبار. يا ضحكة وتحشيشة وكل حلقة تشعل النار، لا تزيد الشيشة قاعدة حلوة من الكبار. حبوا كي تتقلب خيمة يبكي ولي ستار، تسعف ولاد الطرف. يا ونلعبوا لك على ال moral، حبوك كي تتقلب خيمة يبكي ولي ستار، تسعف ولا تطرطر. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم، على سلامتكم، تحياتنا لكم كامل كيما راكم. ان شاء الله تقضي وقت ممتع معنا. كل مره تتلاقاو معنا رانا حاضرين معكم. اليوم رانا حاضرين معكم، صحه فطوركم، صحه رمضانكم، سيالكم في الجنه ان شاء الله. كل مره نتلاقاو معكم هنا باش نحكيو ونقضي وقت ممتع معنا هنا بعد يوم متعب من الصيام. من بعد الفطور نقعدوا هنا باش نحكيو ونقصروا ونضحكوا، وخاصه نحكيو مع الضيوف اللي كل مره يحضرونا ويشرفونا هنا في البلاطو تاعنا. كل مره يحضر معنا هنا فنان، فنانه من الفنانات اللي نحبوها، المتالقه، اللي كل مره تدخل البيوت الجزائرية وتغني سيدة الأفراح والأعراس والحفلات، هي الفنانة المتألقة حسيبة عبد الرؤوف. وش راكي؟ مساء الخير عمار، نشكرك على المقدمة، نشكرك، نقول لك مساء الخير ورمضانك بالصحة والهنا. الله يعيشك. ورمضان المنشطين ومعك بالصحة والهنا، المشاهدين الكرام صحة رمضانكم وصحة فطوركم وكل عام وانتم بخير. اليوم حسيبة عبد الرؤوف، انا على بالي كاين واحد الانسان قريب ليك، سواء في الخدمه تاعك، سواء هو اللي يرتب لك l'agenda تاع العرس تاعك، تاع الحفلات، هذه مانيش غلط. هكذا. و en plus de ça هو يحب الفن. معانا مهدي عبد الرؤوف ابن مدام حسيبة عبد الرؤوف. مهدي، واش راك؟ واش راك؟ ça va، لاباس؟ لاباس. الحمد لله. راك مليح؟ لاباس. كيفاش، احكي لي كيفاش، قالوا لي باللي دوكا اللي يحب كاش حفله ولا عرس عند حسيبه عبد الرؤوف ما عنده حتى هضره مع حسيبه، الهضره كاع مع مهدي. عندك حاجه لازم تعيط لمهدي. Bien sûr. انا كيما الحسيب عبد الرؤوف، الله يبارك ما شاء الله في الغناء، عندها une belle voix، الله يبارك. بصح وشنو، دارت واحد الفيلم حب وعقاب، ما عجبتينيش. علاش؟ Parce que une chanteuse تريح في الغناء، شغل ما كاين، شغل ما تقدريش طبيب يخدم maçon، شغل ما جاياش. Si، كاين طبيب يخدم maçon. Jamais شفتها انا. حب وعقاب، فنان. يا أخي شوف. انا واش حبيت حب نقول؟ لا، لا، وعقاب اسمح لي، واش طبيب حبيت نقول؟ Maçon، يا ناس شو رانا نديرو هنا؟ هادو les questions. فهمني، انا واش حبيت. حبس حبس، coupe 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 coupe، دقيقة دقيقة دقيقة، ما coupe هذيك les questions تاعك. لينا كمل، مش même pas. عمار. اسمع بك، شنو مريح قدامك، انت مريض على بالك. بالك. كيف طبيب maçon حب وعقاب؟ Non. الله يسترك، خليني نهضر دقيقه يا خو. شوف، ملي déjà غير ريحت، déjà بديت تقلق فيا ب les questions تاعك. On coupe, on l'a coupé, ça y est. Mais خويا العزيز، انا حبيت نعرف برك. استنى استنى، وش بيك؟ راكم copains يا اخي. واه. اه non عمار، non، شبيك؟ خلاص مهدي، ما تقلق روحك ما والو. خويا العزيز، انا شغل مهدي. قلت لها برك بلي la ما كيفاش قلت لها طبيب و maçon كذا؟ قلت لها طبيب و maçon قاعد بيا يا خو. Non، ما فهمتنيش، عطيت لها exemple، قلت لها لا لا قلت لها خو الطبيب ما ماشي طبيب يقدرش يخدم ماشي maçon. طبيب و maçon خو، هي لعبه. هكاك، وعندك اسم فني كبير الله يبارك، وعندك السمعه تاعك الفنيه في الجزائر ما شاء الله، وحنا نعتزوا اللي راكي حاضره معنا اليوم في الحصه. ربي يخليك. بعض الفنانين كبار، شيوخ كبار، يقول لك مطربه في قفص، بصح احتفظت انا بالفن وبالصوت. كنت في القفص مدام؟ كنت في قفص، كنت في قفص، façon de parler، كنت في قفص، voilà. معليش دوك انت راك مقابلني ولا راني معاك، راك مقابلني هنايا، كنتي في قفص، كنتي في هذيك، معليش. ثاني ندير على كلامك، واش راكي تهضري انت يا مدام؟ هضري على بالك خو، هي تهدر façon de parler، ماهيش تهدر عباك عمار يا coupe، والله coupe. غير غير لي على ال moral، والله غير لي على ال moral. صح يا اخوان، انا يا خو يا خو، حنا ما جيناش لهنا باش نتمسخروا، ما جيناش باش نتمسخروا، جات باش ندوز émission. هاد les questions هادو جايحين، هاد les questions جايحين اخي. هي لا يدخل كنت في قفص، انا سقسيتها ما فيها والو. خويا العزيز، علاه يا خو؟ سقم les questions تاعك زوبير، واش des questions هادو؟ Des questions. عنده الحق مهدي، عنده الحق. هذه ماشي هادو des questions، ما تمسخرش بينا. اخي هي تهضر معاك. هكذا تقول له كنت في قفص، يقولها cage مقنين. عنده الحق، عنده الحق. واش راك دير فرحات يا خو؟ ماشي ما ديرنا في سقسيتهاش، هذه التبهدايل ماشي هنايا. question، هي اللي تهضر، قالت كنت في قفص، انا ما فهمتش، حبيت نقول. ما تفهمش يا اخي، ما تجيش تريح معنا ما تفهمش. مباشرة نروحوا la boîte وين راح نعطوا لك اوراق، والورقة هذيك اللي تجبديها تكون فيها مهنة يلزم ديريها. ما كاينش اشكال؟ ان شاء الله. ايا ان نروح. شاء الله نقدر عليها و ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. هادو هما. هيا عطينا ورقه. بسم الله. C'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon. بارك يعني الله الاولى. فيك. الاولى تقدر يكون مهنة اللي تحبيها انت، تقدر تكون مهنة ما تحبيهاش انت، تقدر تكون مهنة مليحه، تقدر تكون مهنة ماشي مليحه. المهم نشوفوا est-ce que حسيبه عبد الرؤوف، هل حسيبه عبد الرؤوف راح تقبل الدور ولا لا؟ لا bien sûr. خطيرة خطيرة جدا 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 يا مدام حسيبه عبد الرؤوف. المهنة تاعك تقول هل حسيبه عبد الرؤوف، enfin ماهوش مكتوب حسيبه عبد الرؤوف، مكتوب directement المهنة تاعك تقول شوافه. بسرعه. والضحك علاه شوافه. يا لطيف. مليحة شوافه، خير من chanteuse. شابه هذه، oui شابه. خير، إيه، فيها بزاف دراهم. فيها دراهم. مع ربي سبحانه فيها دراهم. انا نحكوا في الدنيا. مع ربي فيها دراهم، مع ربي ما فيهاش. دقيقة دقيقة coupe يا اخي، معليش نقول لك حاجه. هذه هضره، هذه عمر راه يهضر فيها دوكا. فرحات، c'est bon تخرج. فرحات تخرج. parce que راك مع تفيل ماشي عارفان. والمدام. هذه هضره عمار، انا هي ما تهضرش parce que هي عاقلة وما تهضرش، بصح هذه هضره يهضر استنى. عليها. استنى استنى مهدي، اقعد اقعد اقعد. صح خويا العزيز، هذه هي c'est une شوافه مع chanteuse. ما تسقسيش هاد les questions، دخلهم عندك اخي، ماشي هاد les questions اللي تسقسيهم. صح شوف خويا شوف. جاوك anormal. ما bien sûr anormal، ولا عندك normal هاد les questions؟ ماشي كيما normal. جاوك anormal. ماشي normal. انا جاوني normal. انت جاوك normal. بصح علاش تتقلق؟ علاش تتقلق؟ خلي قال شوافه، هم يعرفوني الناس انا علاش انا ما قلت شوافه. علاش شوافه خير من chanteuse ولا القصره chanteuse؟ هذه شغل. تهضر. يا صح راك لطيف. تخلط في الهضرة اخي، عارف واش راك تهضر من déjà فمك. اسمح لي. ملي دخلت وانت تهضر راكم هضرات. copiés. ملي دخلت وانت copiés. تهضر هضرات. صح. ملي دخلت وانت تهضر هضرات، عباك بلي هاد الهضرات يقيس ولا ما على بالكش؟ دوك انت نفهمك، انا نعطيك درس، اسمح لي، دوك لا جابوك لا ما على باليش، من حقك خدم واش حبيت، تهضر ليش هذا الكلام كامل؟ اقسم بالله غير تشربي لاتاي. او قدامي. زيدي شربي شوية صح. واسمها خيماتي خيماتي. ايه. لاتاي خيماتي خيماتي. ايه خلاص. حسيبا نموت عليك caméra cachée. سمحي لي واضح. هاي la caméra تاعك. لا، صحة لا. رمضانكم، صحة فطوركم، صحة عيدكم. حسيبة عبد الرؤوف خيماتي. كل خاتي ماشي خير والله عينك. العظيم. نقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وصحة سحوركم، وصحة عيدكم. حسيبة عبد الرؤوف. ويعطيكم الصحة انتم ثاني. فنانة متألقة، وليدك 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 كوميديا number 1. عطينا تصفيق على حسيبة. ايه. نعرفو م énervé صح، نعرفو مقلق، قاعدة نساعف شبيه هذا عمرو ما جاش معايا، جا دير لي تبهديل. زعفتي مني ما زعفت منك. زعفت منك على كلمة قفص وكلمة شوافة. سمحي لي يا مدام، والله غير يلا هاوليك. الله يبعدهم علينا. كان يغمز لي. الله يبعدهم. انا كنت ندير له هكا. عطيني تصفيقه واحدة اخرى على حسيبه يا تيمو. سمحي لي، avec tous mes respects، سمحي لي. عليك. ما نكون نحبك بزاف مدام. في خيمتي نبيجي فنان قابل معانا، حلها تسندك في عقلك تما تلقانا. في خيمتي نبيجيك فنان يهبل معانا، حلها بسنك في عقلك ديما تلقانا. ضحكة والتحشيشة كل حلقة تشعل النار، لا تزيد الشيشة.